عماله ربنا عليك يا عم حبيبي تاو برضه قول لي كده مالك شده بيستار كده اه ها ده انا جنجا سابت مضبوط بولا ديك مرة ده لاك مرة ها انا ودانا قالوا ابي عمال ربنا عليك حبيبي تاو برضه قول لي كده مالك شده بيستار كده اه ها ده انا جنجا سابت مضبوط بولا ديك مرة ده لاك مرة ها انا ودانا قالوا ابي عمال ربنا عليك حبيبي تاو برضه قول لي كده مالك شده بيستار كده اه ها ده انا جنجا سابت مضبوط بولا ديك مرة ده لاك مرة ها